رزقنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله لا شريك له له الملك والحمد والحميد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد والحميد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد والحميد وهو على كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم وصل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الإنسان من شر ما خلق أعوذ بكلمات الإنسان من شر ما خلق أعوذ بكلمات الإنسان من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله الحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله الحمد لله والخير والشر مشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر وظاهرا يا ربنا وهو الذي كان منا يا ربنا وهو الذي كان منا يا ربنا وهو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين أصلى الله المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلى الله المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلى الله المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير
يا فارج الهم يا كاشف الغم من يهدي بغير حم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يهدي بغير حم يا فارج الهم يا كاشف الغم من يهدي بغير حم استغفر الله من الغيا استغفر الله من الخطايا رب الويا استغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف كلمة حقنا لنهيها ولمن نموت عليها نبع سيد صلى الله تعالى من الآمنين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بالفلك من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر الذاري العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم زين الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس الناس من الجنة والناس فهدينا وحيسنا وعيش في رسول الله المدينة جلال صلى الله عليه وسلم وأن يجمعني ومن يهدي الله من وفقه يهدي الجلال والعباد والصالحين في الدين والدنيا والآخرة والسير الصالح الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين فاهديهم إلى وإسالتنا الصوفية محققين العلماء العاملين وكانوا مشايخنا من بها أن الله يعني درجات الجنة علينا بركاته والصالحين وعلومهم ونفعني في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة ثم إلى وإرسال الصوفية المحققين والعلماء العاملين وكلمة شهادة الله بها أن الله يعلي الأمجاد والجنة علينا بركاته والصالحين والراجعون ونفعل في الدين والدنيا والآخرة بالسر والصلاة الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
الذين أنعمت عليهم ولا الضالين آمين. فهدي بين رسولنا كتب الإشهاد الراضي بين البلاد الحبيب عبد الله بن علي بن حداد سرد وزود وقري أن الله يعني إلى الجهاد والجنيد على البركات والصريف النار والفهد بالدين الدنيا والغيب بالسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإن الحجاج وأسماء المسلم بالبر والبر أجمعين ويغض من أوطانه السالم الغانم محفوظ وزوج فيه خير ولطف وعافية. وأن الله يأتينا أمرنا في ذات لا يشفي مرضانا مرضى المسلمين وأن الله يجلبنا فتنة بحال ما أزغ منها فنصم إلا وأتنا خاصة وفات المسلمين أجمعين عما وخصنا فاطمة إلى الموت بعافية لحضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وذريته بيت الكرام بالسير نصرا والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نسألك اللهم الجنة نعوذ بك من سخطك والنار اللهم نسألك الجنة نعوذ بك من سخطك والنار اللهم نسألك اللهم الجنة نعوذ بك من سخطك والنار يعني مصدر منا نتهدك زد عنا وعافنا واعف عنا وكلنا نعز وكلنا يعني مصدر منا نتهدك زد عنا وعافنا واعف عنا وكلنا نعز وكلنا يعني مصدر منا نتهدك زد عنا وعافنا وكلنا وكلنا نعز وكلنا يا الله بها يا الله بها الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن يا لطيف لم يزل بنا بما نزل إنك لطيف لا تزل بنا المسلمين يا لطيف لم يزل بنا بما نزل يا لطيف لا تزل بنا المسلمين يا لطيف لم يزل بنا بما نزل لك لطيف لا تزل بنا المسلمين يا من الخائفين منا بما نخاف يا من الخائفين سلمنا بما نخاف يا نجنا بما نخاف وفي حسبك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فاتي للصحة المقدس الله الحبيب علي الله نفسه ورسوله إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يمسحه مرة ويجيب يعمل شغل يستغفر لك والدين وشيء سكن وجداد الزريات الرحمن مسلم الله يعمل فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. شلنا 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 حبيبنا علوي وانت المطار
حبيبنا عمر المختار بشاذني السبع الوصول المحضر بشذني حبيبنا الولي العطار سغفنا الكتب الغاص سلطان الولي العيد رسل الأكبر كتب المعنى العيد رسل الأكبر محيي النفوس تمسي الصنوس الشيخ علي السكران كتب المذكور السيدي الشيخ علي السكران الولي ابن الولي وبالأولياء في جواب إرفان كل الولاء منهم بعاوي وابد ملك فازنا وحسيننا بعيد رسنا في جاكرتا وآنينا وكتب المكين بالمحسن في بقار طبيبنا بالأولاد محسن وحسين وحسين انصر إلينا وأبو بكر ونور أصلي صدورنا وأبيت قلبي
كن وجميع معانا أغثنا من كل البلية وانصرنا يا ربنا خير البرية نصر إلينا ما أنت إلا كنز الخطية خير البرية نصر إلينا ما أنت إلا العطية ما أنت إلا كنز العطية خير البرية صراحة ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نصر إلينا ما أنت إلا جودني وصلني قبل المنية جودني بوصلني قبل المنية يكفي بعدي نور عيني كم ذا أنادي يا خير هدي يكفي بعدي نور عيني يكفي بعدي عيني يا خير البرية نصر إلي ما العطية خير البرية نصر إلي يا ربي
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا وسلم ربي صل على محمد صافي بدر في الكون أشرار يا ربي صل على محمد يا رب صل على محمد من داع يدعو إلى المصطفى صل على محمد أحلى مؤمنتك وأصدق أفضل ما صل على محمد من بالسخاء فتخلى رب صل على محمد واجمع من أمري ما تفرق صل على محمد واصله وسهل ما قد تعود محمد وافتح من الخير كل مغنى صل على محمد وآل من بالنبي تعلى آله ومن الحبيب يعشى صل على محمد للنبي توسل محمد يا صل به وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا ليغفر لك
تقدم من ذنبك وما ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن فقل حسبي الله لا إله عليه وهو رب العرش العظيم إن الله يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الحمد لله رمضان صدق كرمه وإحسانه تعالى مجده عظم شانه خلقنا الحكمة وضع عليها علما وبعد المنة ما جغل به في داخل القسمة فعل إليه مشرف خلق تعلقت إرادته الزنية بخلقه هذا المحبوب فانتشر فيه في أعوان الشهادة والغيوب وما جل الذي تكرم به المنان عظم فضل الأحزان صورة زامية ظهرت بحقيقة فتعذرت بوجودها أكناف الوجود ضرست مغنى العوالم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك وعلى آله بارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد لا تنحس أفراره بتعنات ولا يبل تكراره بقصده ترداد حيث أعلى بالإمكان صورة هذا الإنسان ليتسرب بوجوده الثقل وتنتظر الأكوان فما من وصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الجيب على قلب سروره التوالى حبيب عم الأنام نوالا جل موجود بنورنا عبر الكون بهجة وجمالا قد رقى في الحسن على قام وتناهى في مجده وتعالى لاحت العيون في مجدلته
بشرا كاملا يزيح الضلال ومن فوق علم ما درعة فيه سبحان الذي يبرأ اللسان ما عدوا فيه اللسان ويحاول لمعان ينفذ في ما عدوا فيه اللسان ويحتبر بشرنا آياته بالذكر الحكيم ببشار لا يعلمكم بما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم الحكيم بالبشارة ودلقها بالزليل قد هدي إلى صراط مستقيم الله صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مرحبا شهر رمضان مرحبا شهر العادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة مرحبا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة مرحبا ساير الآن في الجانب الزيادة للأخير كل ذاعيان أنت يا شهر الإفادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة فيك يوجنا رضوان حين ترجنا الاستجابة مرحبا ذا خير إيمان شرنا الصيادة مرحبا
مرحبا يا مرحبا شهر السعادة أنت سيد كل الأحيان واليتيم في الكلادة مرحبا يا شهر الإحسان والصفاء والاستفادة مرحبا شهر العبادة يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة مرحبا من غير حسب حيثنا نحصي عدادا مسجد فيك قد ربه بالنور زادا مرحبا شهر عبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعلم بها ضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتدعو على أهل اليقين من ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ ما أمر تبليغه لخلقه من فضله ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة كثيرا فكان للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا وما صاب من البشر وما أوساها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل بأجل الصلاة وأجمعها وأزكى التحيات وأوصي على هذا العبد بحق العبودية ورزا فيها في خلعة الكمال حق الربوبية في مواتن الخدمة لله أقبل عليه غاية الإكمال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط بقلب نور السر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحبة المجد بك وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوله وحبه ما أطر الأكوان بنشر اللهم نسي اللهم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا
الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم وبارك صل وسلم وبارك عليه وعلى آله محمد فلم بلغت إرادة الله في العلم القديم بظهور تخصيص للبشر الكريم بالتكريم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيدة تصوير في عالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الجمال والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأسناب الكريمة والبطون وما من صلب الضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة والقمر الذام الذي يتنقل في بروج شغف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قلت الأجناق الأزلية بما قضت وأزهرت من سر هذا بما أزهرت وخيره من خصصت وكان مستقره في الأصنام الفاخرة والأرحام الشريفة الظاهرة حتى برز عالم الشهادة بشرا لك البشر ونورا حيا الأبكار زهوره وبهر وتعلقت همة هذه الحروف بأيكما في هذا الكتاب ولديه من ذلك النور معروف كانت الأرض في بعشر شهر صار الموصول تسويقا للسامعين خاص المؤمنين وتغويحا بهذا النور المبين وإلا فأنا ضرب الأكلام من شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما حفظت من شر أشرف المخلوقين وما أكرم الله به بمولده من الفضل الذي عم العالمين وبكيت رايته في الكون منشورا على الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا يجد الشوق إلى سمع صافها العظيمة ولا الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلن في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله رمضان وتجلى وما تبالي العبد إذا تنبى رمضان تجلى وتسمى تبالي العبد إذا تنبى أرضى مولاه بمقدس تبالي النفس تجلى وابتسما للعبد إذا تنبى رمضان تجلى وابتسما للعبد إذا تنبى رمضان مولاه بما التزما للعرض إذا تنبى رمضان الزمان والبركة رمضان الزمان والحديث رمضان الزمان والبركات رمضان الزمان والحسنات رمضان الصلوات
تسمو للنفس بمولاها وابتسمت بال العبد تنبى رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم أضاء مولاه بما اغتسم طوبى للعبد إذا اغتنم رمضان ظهور الأرواح رمضان الزمان والأفراح رمضان الأرواح رمضان الزمان والأفراح رمضان بدر للصلاح بدنيا نزوى أخرى تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا تنمى رمضان للعبد إذا اغتنمى رمضان الزمان والبركات رمضان الزمان الحسنات يا رمضان الزمان والبركات رمضان الزمان والحسنات يا رمضان أجل صلوات تسمو للنفس بمولاها تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم أطاب أولاه السلام طوبى للعرس بغفوان جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمه أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد الله من حادث أبي هريرة رضي الله عنهما أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في خلقي وآخرهم في البعث وقد تعدت هذه رواية أول خلق وجودا مولودا ولما كانت السعادة أبدية لها ملاحظة خفية اختصته من شرط المنبرية بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور أصلا
من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يداعي العلم القديم إلى من حصصته بتكريم العابه الكريم عبد الله ابن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخافه آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقى هذا صلب عبد الله فألقه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بموعود التي محافظة على حقه هذه الدرة وصونها فحملته برعية الله كمال ورضى عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألاما ولا عللا حتى مر الشهر بعد الشهر وقرب وقت بروزه إلى عالم شهادة لتبسطه على أهل هذه العالم فيوضة وفضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة عملت فيه ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور تنقله البطون والزهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتقديم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب ونوضي هذا الحبيب على السماوات والأرضون وما فيهن بالترحيب وجود الإله عنان الوجود تزد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعي سبحان الله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. القدرة كشف هذا المستور ليبرز نوره كاملا من عالم الظهور نورا فاق كل نور وانفذ الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة
أن يحضر عند وضعهما تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها بهذا الصمات الممدود فحضرت بدور سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الهور العين من قسم الله له من الشرف بالكسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود فنلقى سبحان النور عن الحميد المعبود دين لله بتعظيمه والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول السلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك عشق الكون بزهاجة بوجود الموت أحمد ولأهل الكون والصور والسرور قد تجبت يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب عليك صلوات الله عليك فاطلبوا يا هلال مزاني فاسر اليوم غرد واستضيع بجمال فكف الحسن دفع نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفذ حيث أتينا عطوان الله جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله صلوات الله عليك ولي ربي كل حمد جنة حصوره
مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا الجلال مرحبا وبجاهه يا إلهي الجود وبلغ كل مقصادا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدنا نهج سبيلي مرحبا مرحبا قيبه نصع نور الشان مرحبا مرحبا عيني مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا بجواري خير مقعد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا وصلاة الله إذا غشا أشرف رسلي محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا الله صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برز صلى الله أمه برز رافعا ضربه إلى السماء مؤميا بذلك رفينا أنه شرفا على مجده وسماه وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور الشهر من الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكهولا مقطوع الصغر تولد ذلك لشرف عند الله ذي القدرة وبرزه إلى عالم هذا في العالم الغار من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب صلى الله عليه وقد ورد عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يدي فاستهل وسميت قال يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت الشفاء فأضع لهم بين المشرق والمغرب هذا نزغت إلى بعض قصور وقالت ثم البس وجاءت أمست غسيا ظلمة ورعب شيرة عن يميني وسميت قال يقول أين ذهبت بي قال إلى المغرب وأسمر ذلك عني ثم عودت رب ظلمة وشيرة أن
وسمعت يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت ولم يزل حديث مني على بال حتى ابتعشه الله. وكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباقي الآيات البينات ويكتب جامع عند مولاه. وإن عيني في كل حين ولو الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف اللهم صل الصلاة وتسليم والتسليم على على سيدنا سيدنا ونبينا ونبينا محمد محمد الرؤوف الرؤوف الرحيم. الرحيم. اللهم اللهم صل صل وسلم وسلم وبارك وبارك عليه عليه وعلى وعلى آله. آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله والقد تصوف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق مما تأتيك عن كتابته بطول الأوراق. أنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأوهلهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. صلى الله عليه. بغى الرؤوف لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع السهولة أخلاق هيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن الشر به تطهرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. صلى الله عليه. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البغية محمود إلا وهو متلقى الزين الوجدمة بوسع الحبيب والشأنه. وله العلا بمجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها. أذت أنا نزمسها بعنانه. وقد بسط كل في ذنب ما أفاده بعلم بمقام مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم بالتكريم والتكريم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عينة الأقلام بهذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن تكبير فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أسرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حاضرين حضرات رحمكم الله. Kita nanti lanjutkan tarhib Ramadan qasidahnya tadi baru 4 bait saudara. Baca doa Maulid nanti Habib Ubaidillah yang baca. Ya, nanti kita mohon sedikit aja mawaiznya Habib Novel mumpung hadir saudara. Ya, ya, biar ada manfaat kita semua untuk bisa tarhib ala syahri Ramadan. Mudah-mudahan kita mendapatkan manfaatnya. Pada beliau persilahkan. Salah satu adab jika disuruh sama seorang guru nggak usah nanya, nggak enakan begitu. Jangan guru, saya di sini aja lah. Kalau disuruh guru langsung maju, karena guru lebih tahu rahasia di balik perintah yang beliau perintahkan kepada kita anak-anak muridnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kepada guru mulia kita Sayyidil Ustazuna Hafiz Akbar mata'anallahu bituli hayati wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Dan juga kepada teman-teman semuanya, salam hormat, salam kenal. Semoga kita masuk daripada bulan Ramadan
sebagaimana masuk dengan kegembiraan sehingga kegembiraan bulan Ramadan berlangsung dengan kegembiraan bersama Maulana Muhammad di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Sedikit saja karena akan kita mendengarkan nasihat daripada guru kita bersama. Daripada bulan suci Ramadan, kita sekarang ngadain yang namanya tawakuf. Kenapa harus tawakuf? Majelis taklim itu mulia. Kenapa kok harus diberhentikan ketika bulan Ramadan? Majelis taklim itu agung. Kenapa harus diliburin dulu? Kan masih bisa di malam kita ngaji nanti di malam-malam Ramadan. Kenapa? Itu di dalam ilmu nahu nanti akan dijelaskan sama Ustaz Hafiz Akbar, ada yang namanya isim a'zam. Sesuatu yang mulia tapi ada yang lebih mulia. Majelis taklim mulia tapi bulan Ramadan lebih mulia. Kita kedatangan tamu dari luar negeri, kita yang biasanya lagi CFD, lagi sepedaan, lagi ngadain pertemuan dengan teman-teman, tiba-tiba datang seorang tamu istimewa, maka seluruh aktivitas kita kan harus di stop dulu. Kita harus ngikutin protokol negara. Ada daripada bulan Ramadan, kita ikut daripada protokol permainannya bulan Ramadan. Bulan Ramadan punya agenda sendiri yang lebih penting. Hakada. Maka tawakuf kita bukan hanya sekedar berhenti, namun kita berhenti dalam majelis taklim yang mulia, berhenti sementara sebagaimana tawakuf wakaf dari dasar katanya wagofa. Itu ada di dalam Quran tanda wakaf kan ya. Kalau kita ngaji ada wakaf ja, ada yang huruf la kecil, ada yang tanda qaf. Itu secara umum artinya berhenti sementara, nanti baru dilanjutkan kembali. Maka sebagaimana hadis Nabi kita Muhammad, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir fayukrim dhaifah. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhir, salah satu adab kita di dalam menerima tamu, fayukrim dhaifah, muliakanlah tamu kamu. Maka nanti akan ada tamu yang datang ke rumah kita, nginep ke rumah kita selama 30 hari. Sebagaimana jika tamu itu adalah manusia, maka kita berikan minuman, makanan, dan pakaian yang sopan di dalam menerima tamu. Namun ini tamu bukan kita yang memberikan, justru tamu ini yang akan memberikan kebahagiaan kepada penghuni rumah. Tamu ini yang akan kita muliakan bukan dengan makanan, bukan dengan minuman, tapi dengan ketaatan kita kepada Allah. Maka tamu kita adalah bulan Ramadan. Ar-Rajab syahrullah, Sya'ban syahri, wa Ramadan syahrul ummati. Maka teman-teman, yuk sambut fayukrim dhaifah. Muliakanlah tamu ini dengan kita berpakaian yang sopan. Apa itu pakaian yang sopan dalam menyambut Ramadan? Libasut taqwa dzalika khair. Pakaian ketakwaan itulah sebaik-baik. Hakada. Semoga dengan ini kita bisa mengaplikasikan doa kita. Allahumma barik lana fi Rajaban wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ntar udah sampai bulan Ramadan, kita berdoa balikna Ramadan, sampein saya di bulan Ramadan. Ntar udah bulan Ramadan, ayo aplikasikan doa kita. Jangan cuman doa balikna Ramadan, sampein saya ya Allah di dalam Ramadan, tapi masuk Ramadan baca Qurannya masih kurang, solawatnya masih kurang, sholatnya masih lalai, bahkan masih melihat gambar-gambar serta omongan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakada. Semoga dengan yang sedikit ini memberikan kita manfaat, memberikan kita keberkahan, dan Allah memberikan kita kesehatan yang prima di dalam menyambut Ramadan, dan kita tidak termasuk orang-orang yang didoakan oleh malaikat Jibril, yang diaminkan oleh Rasulullah, walai liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka, rugi orang yang dapetin Ramadan tapi nggak dapat ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin yakhsha wa
عمل لا يرفع وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. سير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعفو منكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'hum wa nasarahu wa walahu wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadirin hadirat rahimakumullah, kita berada di penghujung bulan Sya'ban, bulannya Nabi kita Muhammad SAW. Ini bulan mulianya sangat luar biasa. Kemuliaan bulan Sya'ban, kata Sayyidah Aisyah binti Abi Bakar, beliau tidak pernah melihat Nabi lebih banyak puasa sunnah, terkecuali di bulan Sya'ban Nabi lakukan itu, saudara. Bahkan kalau kita lihat, Nabi ngerjain puasa di Ashhurul Hurum, 4 bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Nabi banyak puasa karena libur perang, saudara. Jadi libur perangnya Nabi digunain untuk berpuasa. Makanya ada puasa sunnah Muharram, puasa sunnah Zulqa'dah, puasa sunnah Zulhijjah, puasa sunnah Rajab, satu lagi. Maka khususiyah mereka sangat luar biasa karena ayat Quran, saudara. Ya, di Al-Quran dikatakan minha arba'atun hurum. Namun bulan Sya'ban yang gak disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi Nabi puasanya paling banyak, saudara. Seakan-akan mau menunjukkan tentang sesuatu yang ada di bulan Sya'ban ini fadilahnya besar. Salah satu kebesaran bulan Sya'ban adalah bagaimana perintah bersolawat kepada Nabi SAW yang dalam surat Al-Ahzab itu diturunkan di bulan Sya'ban. Maka inilah para ulama mengomentari tentang hal bulan Sya'ban di dalam bermacam-macam fadilahnya. Yang kedua, Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan laula khamsu khisal lasara nasu kulluhum salihun. Al-awwalu al-qana'atu bil jahli, wasani wal hirsu 'ala dunya, wasyalis wasyuhu bil fadli, warabi' wariya'u bil amali, wal khamis wal ujbu bir ra'i. Sayyidina Ali mengatakan laula khamsu khisal, seandainya nggak ada 5 hal, lasaran nasu kulluhum solihun, niscaya nih orang isinya semua dunia orang soleh semua, katanya. Orang soleh apa sih? Orang soleh itu orang yang berbuat baik, lebih banyak kebaikannya daripada keburukan. Jadi bukan nggak ada keburukan, ada, tapi kebaikan lebih banyak. Sebagaimana Al-Quran mengatakan faman sakulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Orang yang mendapatkan 'isyatir radiyah bukan nggak punya keburukan, bukan, punya keburukan, tapi kebaikannya lebih berat daripada keburukannya. Tuh Allah segitu gampangnya ngelupain keburukan orang, saudara. Lebih berat aja sedikit keburukan, lupain sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas bagaimana? Apa yang 5 hal ini yang menghalangi kesolehan? Yang pertama, al-qana'atu bil jahli. Orang yang merasa cukup dengan kebodohan. Udah bodoh, cukup diem. Udah bodoh, nggak ngapa-ngapain, nggak coba ngaji, nggak coba ikhtilat ala salihin, nyampur sama orang soleh. Al-ikhtilat yang ada ulama, nyampur sama ulama, nyampur sama orang. Mencoba seperti itu, saudara. Ini orang kalau nggak mencoba begini, Nabi sebut al-qana'atu bil jahli. Walaupun, saudara, yang namanya jahil itu bukan perkara keburukan memang, tapi kalau jahil sebelum dia ngaji itu perkara keburukan.
Tapi kalau jahil setelah dia ngaji, nah ini beda lagi sudah. Karena ada orang nanya sama saya, ada orang ngaji tapi jahil terus gitu. Kan ngaji kan nggak menjamin gitu bisa ya kan. Tapi ada orang ngaji nggak bisa-bisa tuh, bagaimana itu kebodohannya dicelakkan sama agama kita? Kagak. Dia nggak dicela, kenapa? Dia udah ngaji. Dia udah tapi namanya ditatap muka sama guru, udah diliatin gurunya, tapi bodoh terus. Kebodohan inilah yang tidak digambarkan oleh para ulama kita. Jadi nggak masuk sudah. Jadi bagaimana merasa cukup dengan kebodohan? Udah bodoh kagak mau ngaji. Ini tolong diperhatikan. Ibadah yang syaratnya bodoh cuman ngaji doang. Yang lain nggak bisa pakai bodoh, saudara. Betul nggak? Besok puasa pakai bodoh nggak diterima puasanya. Sholat pakai bodoh nggak diterima sholatnya. Ngaji pakai bodoh harus, saudara. Bahkan kalau ngaji dipakai ilmu, bawa ilmu, ngajinya kurang afdol, saudara. Kita tuh kalau udah berhadapan sama guru, dia baik ulama atau siapapun dia, ya kita harus kosongin dulu gelas kita, mau nggak mau. Biar nanti mereka para ulama, mereka para habaib yang ngisi gelas kita. Karena kalau kita ngaji bawa air, bawa isi, wah itu kita bisa ngebanding-bandingin ilmunya ulama, saudara. Bisa lagi ngukur ilmunya ulama. Jangan-jangan ngukur kepintaran gurunya. Nah, ini bisa berbahaya. Makanya bagaimana? Orang mengaji wajib bodoh. Ya kata dia berhadapan dia di depan gurunya, dia wajib bodoh, kagak boleh bawa ilmunya. Jadi yang syaratnya bodoh cuma ngaji doang. Yang lain nggak boleh. Umroh bodoh, haji bodoh, buat apa? Tapi ngaji bodoh harus. Maka kalau ngaji syaratnya bodoh, kapan lagi kita untuk menghilangkan kebodohan itu sendiri? Yang kedua, Nabi ini diutus memberantas kebodohan. Minaz zulumat ilan nur, ya kan? Dari Nabi 23 tahun. Masa usia zahir Nabi 63 tahun. Masa usia dakwah Nabi 23 tahun. Ini paling tersingkat dari masa dakwah yang lain. Masa dakwah Nabi Nuh 950 tahun. Itu bukan umurnya Nabi Nuh, bukan. Masa dakwah, tapi masa dakwahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, masa dakwahnya cuma 23 tahun masa dakwahnya. Apa hasilnya? Ya kita rasain sekarang. Inilah yang 23 tahun dikerjain sama Nabi kita. Setelah 23 tahun Nabi bilang, setelah saya Al-Khulafa Ar-Rasyidin 30 tahun. Nabi bukan peramal, bukan. Nabi memastikan karena Allah Subhanahu wa taala yang mengkhabarkan. Betul, betul. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Kalau inting hitung sampai Sayyidina Ali nanti nggak ketemu, saudara. Tambahin Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan ini jadi khalifah juga, sebentar jadi khalifah. Sayyidina Hasan jadi khalifah itu persis dengan hadis Nabi, jumlahnya 30 tahun. Ngapain Khulafa Rasyidin? Sama, memberantas kebodohan. Jadi orang yang masih bodoh di dalam dirinya berarti nggak menghargai jerih payahnya Nabi kita berikut Al-Khulafa Ar-Rasyidin. Belajar, saudara. Belajar aja kita nggak bisa, apalagi nggak belajar. Wah ini lebih parah lagi, saudara. Jadi itu yang disebut al-qanaatu bil jahli. Nah sekarang dalam tarhib Ramadan ini sebenarnya nyambut di dalam bulan suci Ramadan, sebagaimana tadi guru kita menyampaikan, Habib Novel Ali Drus, beliau nyampein begitu. Bulan Ramadan ini harus disambut nih, karena tamu nguntungin kita. Tamu kalau nguntungin kita aja kita nggak sambut, nggak jadi nguntungin kita akhirnya. Terus kita sambut bagaimana? Cara nyambut Ramadan cuman pakai spanduk. Ada orang pakai spanduk, ya gak? Marhaban ya syahrul Ramadan. Lewat 15 hari tuh spanduk diturunin buat nutupin warteg makan sudah. Ya jangan itu dong. Ada orang nyambut spanduknya doang, orangnya yang disuruh nyambut. Qasidahnya diajarin sama ulama kita supaya kita bisa menyambut dalam bulan suci Ramadan. Yang kedua, musuhnya Allah Subhanahu wa taala. Ini maknanya musuh, kan sepadan antara dia sama Allah, enggak. Ini nggak ada apa-apanya kalau sama Allah, ya. Siapa yang musuh Allah? Musuh Allah adalah iblis, laknatullah. Iblis ini nggak ada apa-apanya kalau
Allah, dia makhluk Allah. Lantas bagaimana disebut musuh Allah? Karena dia yang paling besar memusuhi Allah. Pada saat bulan suci Ramadan, karena menghormati bulan suci Ramadan, itu iblisnya diamanin sama Allah. Tinggal 2 lagi sudah. Ini yang tinggal 2 lagi. Jangan bawa cinta dunia masuk Ramadan. Karena yang bahagia masuk Ramadan bahagia sudah. Ya enggak? Pejabat juga bahagia. Yang kerja juga bahagia. Yang usaha juga bahagia. Karena Allah bakal ulurin dunia sehebat-hebatnya di dalam bulan suci Ramadan. Jangan sampai 11 bulan kita udah ngerjain dunia, yang 1 bulan lebih sibuk lagi kita sama urusan dunia kita. Karena Ramadan nanti turun THR Ramadan, gak mungkin bulan lain, saudara. Ya gak, pedagang aja saya ngobrol, orang tukang kelapa, dia udah siapin tuh beberapa pohon kelapa buat Ramadan doang, saudara. Bagus nyambutnya, tapi kadang-kadang masyghul bihadzat dunia, masih sibuk juga sama urusan duniawiyahnya. Memang suasananya beda ya sama Hadramaut ya. Kalau Hadramaut tuh memang yang ditonjolin tuh apa ya? Ibadahnya. Kalau di sini yang ditonjolin ngabuburitnya, jalan-jalannya, buka puasa yang tanpa sholat maghribnya, itu yang ditonjolin sama kita, budayanya. Bahagianya sih luar biasa, ya kan? Orang nggak ada sih yang nggak bahagia Ramadan. Bahagia, tapi bahagia sebatas urusan dunia lagi akhirnya. Jangan sampai urusan dunia ini bisa menghalangi ibadah kita di bulan Ramadan. Yang kedua, penghalang Ramadan kita itu penyakit hati. Itu penghalangnya. Jangan bawa penyakit hati masuk Ramadan, jangan nyusahin. Ya, bawa ujub, bawa sombong, bawa ria. Ya, ini di 11 bulan aja nyusahin, tambah nih masuk Ramadan. Dia akhirnya dia gibah, dia ini namimah, dia ngerjain sesuatu, dia nggak suka sama orang, dia nggak seneng sama orang lain. Kalau itu terjadi di Ramadan, orang bakal sibuk ngurusin penyakitnya doang, nggak sibuk dengan urusan ibadah kepada Allah. Sebenarnya 2 ini aja, saudara. Jadi kalau bahasa kita, iblis nih yang ngejalanin jaringnya nggak ada, tapi jaringnya ditebar, saudara. Yang narik jaring nggak ada, tapi karena memang kita sering terperangkap di jaring, kita selalu nyamperin jaringnya, saudara. Jaring pertama adalah hubud dunia, jaring kedua adalah penyakit hati kita. Kalau 2 ini hal bisa kita tinggalin, insya Allah mudah-mudahan Ramadan kita akan baik-baik aja. Ramadan kita bisa ibadah dengan sebaik-baiknya, menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Yang pertama, saya berterima kasih alhamdulillah masih berjalan majlis taklim kita malam Jumat, malam Sabtu, alhamdulillah. Dan nanti di Ramadan kita baca kitab lanjutan Ramadan yang lalu, Alkitab Durusul Fiqhiyah, yang disebut kitab fikih dasar, saudara. Karena rencana kita udah khatamkan beberapa jilidnya, sekarang udah masuk jilid ketiga. Nanti pendampingnya Alkitab Khulasah Nurul Yakin Al-Juz'us Salis, sama jilid yang ketiga juga. Nanti di Ramadan mudah-mudahan Allah selesaikan ini semua. Yang kedua, nanti ada buka puasa bersama, kita cari waktunya. Nanti ada buka puasa bersama, kita bersama buka aja, tapi sholat maghrib sholat ya, tapi terawihnya nanti antum jalanin masing-masing rumah. Nah, inilah yang bisa saya sampaikan. Yang kedua, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau ada hal-hal yang kurang berkenan, kalimat, tingkah laku dan lain sebagainya, termasuk dalam takrir kitab, bacaan kitab yang biasa kita baca. Kalau ada yang menyinggung perasaan jamaah kaum muslimin muslimat, saya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan urusan kita, menjawab semua doa-doa kita, mengabulkan semua hajat-hajat kita fid dini wad dunya wal akhirah, dan mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk selalu istiqamah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Doa Al-Habib Ubaidillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يوافي نعمه وكفي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلاله وذكر كريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما اثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضي ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد وصل وسلم على سيدنا محمد في المال على إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترسل الضوء من عليها وأنت خير الوارثين. ولما نظر فكر من دار الأوصاف المحمدية وجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيد حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل السعي فيه مذكورا وفعل فيه محمودا ويكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود الظاهرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفجوضة الغامرة. نتوجه إليك بأصرف الوسائل إلى سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتي وحفيد سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المهبول لك والمخصص بالشرف الأفكار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر غاسم إمدادك في عبادك وساكن أكس شدك لأهل ودادك سيد الكونين أصرف الثقلين المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة الاقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه أحد النبي الكريم وتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعيني عنايتك وأن تحفظنا في جميع أحوالنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وغايتك وأن تبلغنا من أحشر القرى إليك وإلى حاج الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ضرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تحيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسعين أن تقابل المسلم منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل وأن تجعلنا ممن نصر حد الحبيب ووازر وواله وعم بركة وشرف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهات وأدم راية الدين والقويم في جميع الأوطان المنصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة بعدا وسورة. واغسم اللهم غربة المكروب واغفر لنا المدين واغفر للمسلمين واغفر للمسلمين واغفر للمسلمين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة حق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بالتعيين من عندك ونصر
وانصر على معاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا رب الحسن من جميع البلايا وفي الحسن المكين من الذنوب والخطايا وأتمنا بالعمل بطاعتك والصدق في خدمتك الغائبين وإذا توفيتنا وتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا بك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب لأصحابه والأرحام والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا رحم الرحيم يا رحمنا يا رحم الرحيم يا رحمنا يا رحم الرحيم يا رحمنا اللهم بحق الفاتحة بسر الفاتحة بمعجزة الفاتحة وكرمة الفاتحة وبقربة الفاتحة وبمعجزة الفاتحة يا رب يا كاشف القلب يا من عبده يغفر ويهاب اللهم نافع البلايا الله يا نافع البلايا رحمة يا نافع البلايا رحيم دعوة سبحانه وتحيته فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين بالقبول. حبان يا غير حصبان حيث نحصي عدادا كل ما استجد فيك قد زان ربه بالنور زاد مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا أنت بهجة كل من كان هز من تقواه زادا كل مسلم فيك قد زان زيد توجه للعبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر عن الآثام كسنان وله ضاعت عادا بالسماوي وقرآن وجانا وملك عاد مرحبا يا شهر رمضان مرحبا العبادة مرحبا يا شهر رمضان
وصلاة ويدين من حب النعمة عباده فخر عدنان وكذا الرجال صحابهم والإخوان نعم أصحاب السادة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرمة كلمة حقنا ونعبد إن شاء الله تعالى من الآمنين وبفرفعنا ببركته ودين الحسنى بحرمته وعمدنا بدرجته ورفع من البدن صلى الله عليه وسلم محمد بن وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Thank you.